The very best that no one ever was. To catch مش نحاس يمشي نقرا يا لالا. حبيباتي أحبائي، السلام عليكم. مع هذه المناظر البيضاء الجميلة والرائعة ديال الثلوج اللي كتساقط على إيطاليا، شمال إيطاليا، يعني بالضبط قرب المنزل ديالي. بغيت ندردش معكم شوية على يعني الدروس اللي خديت في هاد العام 2020، وشنا هما الاشياء الجميلة اللي دازت عندي، وشنا هي الاشياء الخايبة اللي كانت في هاد العام. واخا كلشي كيقول الماء والشطابه، يعني هاد العام ما بغاش حتى شي واحد مازال يبقى، يعني كلشي بغا غير امتثالي. ولكن مع ذلك واخا كاينين سلبيات، خصوصا هذا الوباء هذا اللي كنتمنوا ان تدخل علينا السنة الميلادية الجديدة 2021 بنهاية الوباء وبزواله ان شاء الله بصفة نهائية. كاين حاجات، المهم بالنسبة لي انا هاد السنة كانت سنة جميلة، ماشي يعني جميلة كلها، المهم فيها اشياء سلبية وفيها اشياء ايجابية. المهم غنسى الاشياء السلبية وغادي نبدا بالاشياء الايجابية اللي حققتها في هاد السنة اللي غتنتهي اليوم. اليوم اللي كنصور معكم هاد الفيديو هذا. بالنسبة للاشياء الايجابية والنجاحات اللي حصلت لي، واخا ما كنعتبرهاش يعني نجاحات كبيرة، ولكن المهم حققت شي حاجة زوينة في هاد السنة. اهمها ان قناتي يوتيوب تفعلات وحققت فيها الارباح، يعني بديت كنربح منها، الحمد لله، وغاديه مزيان الحمد لله. واخا ما يعني تعطلت، كلشي كيعرف باش تجمع السوايع وباش 4000 ساعة و 1000 abonnés راه ماشي سهلة، ولكن الحمد لله ما كاينش حتى شي حاجة مستحيلة. وفي الاخير قدرت انني نحقق هذوك الشرطين الاولين، وحققت حتى الشرط او 10 دولار باش يجيني الكود، وفعلا جاني الكود الحمد لله. والان راه بديت كنتخلص الحمد لله على الفيديوهات ديالي، والحمد لله. اللهم اديمها نعمه واحفظها من الزوال. داكشي علاش كنقول لكم ماشي كلشي في السنة الجارية، يعني السنة اللي غتنتهي اليوم، ماشي كلشي خايب الحمد لله. واخا حققت هاد الاشياء هادي، راه الحمد لله باقي الخير قدام، وباقي غادي نحقق اشياء اخرى ان شاء الله في هاد السنة الميلادية الجديدة. شوفوا هاد المناظر هادو ديال الثلوج، تشوفوا هاد الطروات الزبل تغطاو مساكن ما بقاو كيبانو. هادوك راه الطروات الزبل ماشي طوموبيلات. المهم كنتمشى وفي نفس الوقت كنقول لكم شنو حققت. وبالنسبة للاشياء السلبية اللي ما كنبغيش قبل ما نمشي للاشياء السلبية غادي نبغي نشكر كاع الناس اللي وقفوا معايا حتى حققت هاد النجاح، كنسميه انا نجاح في القناة ديالي الحمد لله. وهاد اليوتيوب واخا كنلقاو فيه ناس، كاينين ناس مزيانين وكاينين ناس ما مزيانينش صراحة. كاين ناس فقدت، يعني ناس تعرفت عليهم في هاد اليوتيوب وكانوا ناس رائعين جدا، كيوقفوا معاك في وقت الحاجة، في وقت ولا كتحتاجهم. وكاينين ناس صراحة. بانوا على حقيقتهم يعني في هاد السنة بانوا على حقيقتهم، وصراحة تصدمت فيهم بزاف. فئة صراحة كانت ماشي فئة كبيرة، يعني ناس بانوا على حقيقتهم يعني ناس منافقين وفئة قليلة جدا. أما الناس اللي تعرفت عليها صراحة ناس كثيرة كانت توقف معاك في وقت الشدة، يعني صراحة ما عندي ما نقول فيهم. كيتابعوني وكيكتبوا لي تعاليق رائعة، تعرفت مع أصدقاء جدد ومشتركين جدد من دول مختلفة في دول، يعني دول العالم. الحمد لله على هادشي كينسيني في الناس ذوي الطاقة السلبية اللي كيجيبوا لك غير الطاقة السلبية. يعني بحال هاد الناس هادو كنحاول انه نتفاداهم، كنبغي نتعارف غير مع الناس اللي كيعطيوك طاقة ايجابية والطاقة اللي غتزيد بك القدام، ما غاديش تحبطك وما غاديش يعني تقول نستسلم. كتبغي ديما تمشي القناة ديالك القدام نجاح مورا نجاح. والحمد لله هاد الناس وقفوا بجنبي وكان ما كنساش لهم هاد الخير بدون ذكر الاسماء، لان ما بغيتش نذكر الاسماء لان نقدر ننسى شي حد ويتقلق مني، وماما ما عارفين راسهم. وبالنسبة للحاجات ايجابية كنحاول انني نطور من القناة ديالي الحمد لله. واخا ما عنديش بزاف يعني تجربه كبيرة في المجال، ولكن لحبي للتصوير والحب ديالي للطبخ، كل ما هو يعني نصور اي حاجة كنديرها، لذلك دخلت لهذا المجال. وشحال من واحد كان في الاول كيقول لي ما غاديش توصلي فين، ما غاديش كما قلت لكم هذوك اصحاب الطاقة السلبية لو ما كتاف، ولكن انا ما كنتش كنسمع ليهم. درت واحد الهدف قدامي وهو انني نوصل بالقناة ديالي داكشي اللي كنتمنى، والله ربي غادي يعاونني ان شاء الله. برضات الوالدين كلشي غادي نوصل ليه الحمد لله. لذلك كنقول لكم تشبتوا بالاحلام ديالكم وما تخليو حتى شي واحد يحبطكم او لا يضيع العزيمة ديالكم. تشبتوا بالهدف ديالكم، بالاحلام ديالكم حتى توصلوا ليها ان شاء الله. فما كاينش حتى شي حاجة مستحيلة، كل شيء في المتناول. خاص غير بنادم يعرف كيفاش يعني يدير الهدف قدام عينيه باش يوصل ليه، وغادي يوصل ليه ان شاء الله. المهم بغيت غير نعاود لكم كلام من القلب، يعني خارج من القلب، باش ننهيو هاد السنة الميلادية وتدخل علينا سنة جديدة بالامل. دائما يكون الامل قدامنا، ودائما الطاقة الايجابية كتصاحبنا الحمد لله. والطاقة هي اللي كتعطينا الدفعة باش نزيدو القدام. وكنتمنى تدخل علينا هاد السنة الجديدة بكل ما كنتمناو في حياتنا. اولها الصحة، اهمها الصحة. نتمنى يا ربي كل واحد الصحة ديالو تدخل علينا بالصحة وبالخير وبتحقيق الاهداف وتحقيق الاماني ومعرفة مزيد من الاصدقاء الرائعين يعني الصحبة الخيرة، وادخل علينا وعليكم بالخير وبالثبات وبالنجاحات ان شاء الله يا ربي، امين.